نحث الخطى نحو درب الجنان ونرسم دربا للقيا الرسول. أخذنا طريقا نريد الحياة لنضمن فيه العلا والوصول. بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على خير خلق الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته. ويسرني أن أتقدم إليكم بكلمة مهمة في مسألة مهمة عظيمة الشأن، عالية المنزلة، آثارها عظيمة وفوائدها كبيرة. وهذه الكلمة جاءت بناء على طلب من الإخوة في جمعية الدعوة في أبها، وفقهم الله ووفقنا جميعا. والكلمة بعنوان بلاد الحرمين والبيعة لولاة أمرها. وبلاد الحرمين كما تعلمون هي المملكة العربية السعودية، وهذه النسبة أعني إلى الحرمين تعني الاختصاص والتشريف والتعظيم ورفعة المنزلة وعظم المكانة وعلو الشأن والمسؤولية والتشريف والتكليف والحقوق والواجبات. والبيعة عقد بين ولي الأمر والرعية، بين الراعي والرعية، بين ولاة أمر هذه البلاد المملكة العربية السعودية والرعية، وتأتي في أصل كلي وأمر كلي، وتأتي في أمور جزئية. وقد حصل ذلك كله في عهد النبي صلى الله عليه وسلم، فقد بايع النبي صلى الله عليه وسلم الصحابة بيعة عامة، وهذا العموم هو العقد على الإسلام. وقد أخذ الله على عباده العهد والعقد بأن يعبدوه وحده لا شريك له، وأخذ عليهم أن يسمعوا ويطيعوا لرسله وأن يؤمنوا بهم وأن يتبعوهم كما هو بين. وكذا رسول الله صلى الله عليه وسلم أخذ البيعة على هذا الأصل، أعني على الإسلام بما يقتضيه من أصل التوحيد والإيمان، وكذلك بقية الأركان ومتطلبات ومقتضيات الشريعة. وأخذ على الصحابة بيعات متعددة في أمور جزئية، كما بايعهم في حال الحديبية البيعة التي سميت بيعة الرضوان، وكما بايع نساء الأمة على لا يشركن بالله شيئا إلى آخر الآية كما هو مقرر ومعلوم في كتاب الله جل وعلا. والبيعة لولاة الأمر، ولاة أمر المملكة العربية السعودية، تعني الالتزام بالحقوق التي قررها الله جل وعلا لولاة الأمر، ومن أهمها وأعظمها السمع والطاعة لولاة الأمر في المعروف، وألا تنزع الرعية لا مجموعة ولا آحادا، لا جماعة ولا أفرادا، ألا ينزع يدا من طاعة، وأن يفوا لولاة أمرهم بما عاهدوهم عليه من السمع والطاعة واتباع الأمر وجمع الكلمة ووحدة الصف. ومن مقتضيات البيعة النصح لولاة الأمر بالضوابط الشرعية، أن تكون القلوب سليمة تجاههم والألسنة تدعو لهم، وتجمع عليهم القلوب والنفوس، وتؤلف عليهم القلوب وتجمع عليهم الكلمة، لما في ذلك من الخير ومن الاستقرار ومن الأمن والأمان ومن الألفة والمحبة والصبر مع النصح ومع الدعاء لولاة الأمر. والنصح لا يعني التشهير ولا يعني تأليب الناس على ولاة الأمر ولا التشنيع عليهم على المنابر الإعلامية أو وسائل التواصل أو غير ذلك، فإن هذا من الشر، وهذا ليس من النصح، بل هذا نقيض للبيعة ومقتضياتها ولوازمها. الدعاء لولاة الأمر بالصلاح وبالمعافاة وبالتوفيق وبالسداد
وقد أثر هذا عن السلف الصالح رحمهم الله جل وعلا لما أدركوا من أهمية الدعاء لولاة الأمر، فإن بصلاحهم تصلح الرعية وتستقيم الأمور وتنتظم الحياة. حتى أثر عن الفضيل بن عياض رحمه الله قوله: لو أعلم أن لي دعوة مستجابة لجعلتها للسلطان أو لصرفتها للإمام أو كلمة نحوها. فلا يجوز التشهير والتشنيع المنابر وذكر بعض الأحوال والهنات ونحو ذلك، هذا كله لا يجوز، وكله من الشر، وكله مناقض للبيعة. نسأل الله جل وعلا أن يوفق ولاة أمرنا، وأن يوفق مجتمعنا، وأن يجمع الجميع على المحبة والهدى والتقى والألفة والنصرة والصلاح. أيضا نصرة ولي الأمر فيما هو فيه، والتعاون معه على ما هو عليه، على هذه المهام، على هذه المسؤوليات، كل ذلك من مقتضيات البيعة. نسأل الله التوفيق للجميع، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحث الخطى نحو درب الجنان ونرسم دربا للقيا الرسول. أخذنا طريقا نريد الحياة لنضمن فيه العلا والوصول.